لكل بداية نهاية. وليد كبير قرر المخزن التخلص منه، أو بالمختصر المفيد هذه هي نهاية كل خائن وعميل. تم منعه من ظهور في جميع قنوات تاع المملكة اللي عندها 12 قرن، يعني ممنوع عليه منعا باتا يطلع في أي قناة، parce que فاشل، إنسان فاشل. عولوا عليه المخزن على كل حال، عولوا عليه لدرجة كانوا يستعملوه يعني كيف الآخرين، يعني بالواحد راهم يطيعوا، مثل هشام عبودي، وأيضا يعني أنور هالك الدور عليه هو أيضا. هشام عبودي ما ظهرش عنده فترة، تقريبا راه في 3 أيام أو 4 ما بان السيد، راك تعرف فضيحة مور فضيحة. ودوك نشوفوا هذا وليد كبير، يعني اللي كاع الجزائريين يعرفوه ويكن له، راكو عارفين. ها هو راه مبارطاجيها في الموقع تاعي. يؤسفني أن أعلم عن قرار القاضي. القاضي قال له بالتوقف نهائيا عن تقديم أي تصريح إعلامي أو المشاركة ضمن أي برنامج سواء إذاعي أو تلفزي أو عبر استضافة ضمن منصات التواصل الاجتماعي ابتداء من اليوم ولأجل غير مسمى. يعني جاه أمر ما يزيدش يبان في ولا قناة تلفزيونية ولا إذاعية ولا حتى في منصات التواصل الاجتماعي تاع الذباب الإلكتروني تاع المملكة اللي عندها 12 قرن. قال لهم فقط سأكتفي بالكتابة والتدوين والبث فيديوهات، دوك يدورها روتيني اليومي عبر حسابات توعه في منصات التواصل الاجتماعي. شكرا على تفهمكم. وبه تم الإبلاغ. وليد كبير، يعني راك تشوفوا هذه هي نهاية كل واحد اللي باع ذمة تاعه وباع الشرف تاعه وباع يعني كل شيء. وما تنسوش خوتي، هذه قناتنا الجديدة والقديمة، ما عندهاش بزاف، عندها 4 شهور ولا 5 شهور ملي نشرناها أو انشأناها. ماذا بيكم تدعموها لنا، parce que دوك نولو ننشروا فيها بأقرب وقت ممكن ونشروا بها بكثرة، parce que راك فاهم التضييق راه بزاف، ولكن عندنا الحلول، راك تعرف تبلع شان نحلو شان، يعني pas de problème. ماذا بكم تدعموها لنا، ال partage ال partage ال partage و maximum ال abonnés. يا ودي هي كتر ال abonnés، ماذا بكم abonnés، ماذا بك توصلوها لنا يعني 5000 ولا 10000 abonnés باش نبدو ان شاء الله نديرو فيها les lives. كان هذا هو الفيديو خوتي، تهلوا في رواحكم ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله، انتظرونا. السلام عليكم.